هذا السينكو. حول ولا قوة إلا بالله. الله يرضى. سبحان الله يا جماعة، ديالنا كبرت من الهواء، تصدقون ولا لا؟ سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. أبو خالد تكسر 3 قزاز. ناظر ذي، شوف ذي طاحت ذي. الله يستر الله يستر الله يستر. ناظر سيارتي راحت. الحمد لله الحمد لله، لا حول ولا قوة إلا بالله. عند بسكوت. هذه خيمة والله ما ندري منين جاية، من سطح من طيلة السيارات متكسرة. بريدة سلطانة. بالله جاتنا بردية لا حول ولا قوة إلا بالله. نابر الدنيا كلها راحت السيارات والعالم واللي من مدينة بريدة شايخ بيب. نابر سوت الصواعق، نابر سوت السواق مع الهواء والعجاج. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه المحلات كلها، هذه المحلات، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. الساعة الثانية وإنا إليه راجعون. إنا لله. تاريخ 10/8 يوم الخميس، الموافق الخميس. الحين تجي نصادعه.